أسعد الله مساءكم أحبتي. هاي حبة فطاير حبيت أنزل لكم إياها ببداية القناة تاعتي إن شاء الله، قناة لقمة هنية. إن شاء الله راح أنزل لكم فيها أطيب الأكلات الزاكية وبطريقة سهلة، وإن شاء الله تكون سريعة ومن أشهى الأكلات راح تشوفوا وتطبقوا وتعطوني رأيكم بإذن الله تعالى. وأنا جامعة الأكل يعني شرقي وغربي، ومن بلاد الشام ومن الأردن تحديدا، ومن كمان بلاد المغرب العربي. يعني شامل الطعام راح يكون، وإشي إشي كتير كتير طيب بإذن الله تعالى وإن شاء الله. واشتركوا معي عشان تشوفوا كل الأشياء الجديدة اللي أنا راح أنزلها، وإن شاء الله بداية موفقة. دعواتكم.